السلام عليكم ورحمة الله، ولأنه كل ما يبدأ باسم غير اسم الله ناقص. بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيديو ده إن شاء الله هنتعلم مع بعض إزاي نسطب ويندوز 11 فيرجن 25 اتش 2 آخر إصدار من ويندوز 11 حتى لو كان جهازك غير مدعوم، وحتى لو كنت لسه على ويندوز 10 وأخدت قرار خلاص إنك تغير لويندوز 11. فالفيديو ده إن شاء الله ليك، هنعرف الطريقة مع بعض بدون ما تفقد أي بيانات. أول حاجة خالص إحنا هنروح نحمل آخر إصدار من ويندوز 11 اللي هو 25 اتش 2. هتروح كده على أي متصفح موجود عندك على الجهاز وهتكتب في السيرش ويندوز 11 وبعدين هتضغط على انتر. هنيجي كده نحمل ويندوز من الموقع الرسمي لشركة مايكروسوفت. الأفضل إنك تحمل النسخة من الموقع ده لأن ده الموقع الرسمي للشركة، عشان ما تحملهاش من أي مصدر خارجي ويكون فيها مشاكل. هتيجي تخش على أول نتيجة بحث بالشكل ده. عشان تكون فاهم أنت بتنزل من الموقع ده آخر إصدار لويندوز 11. دخلت بتاريخ الفيديو ده، بتاريخ أنا ما نزلت الفيديو ده، دخلت بعد سنة، دخلت بعد 2. لو لسه ويندوز 11 موجود وأنت دخلت على الموقع الرسمي لشركة مايكروسوفت عشان تحمل ويندوز 11، فأنت بتحمل آخر نسخة نزلت من إصدار الويندوز ده. فآخر نسخة موجودة بتاريخ الفيديو ده هي ويندوز 25 اتش 2. هتيجي تنزل لتحت شوية عند إعدادات التحميل وهتيجي على السهم الصغير ده وهتضغط عليه وهتختار من هنا ويندوز 11. طبعا هنا هو بيقولك إن ويندوز 11 ما بينزلش غير للأجهزة اللي هي 64 بت، ما بينزلش للأجهزة اللي هي 32 للأسف. فبعد ما تختار ويندوز 11 هتيجي تضغط على كونفيرم. هنا بيقول لك اختار لغة الويندوز اللي انت عايزها، في طبعا موجود اللغة العربية بس الافضل انك تختار اللغة الانجليزية. فانا هختار اللغة الانجليزية بالشكل ده وبعدين هضغط على كونفيرم وبعدين هضغط على داونلود. زي ما انت شايف كده ملف الايزو بدأ يحمل معايا، هو مساحته 7 جيجا وشوية. على ما نسخة الويندوز تحمل معانا فانت لازم تكون عارف انت جهازك اصلا بيدعم ويندوز 11 ولا لا، لان جهازك لو ما بيدعمش ويندوز 11 ففي كده خطوتين هنعملهم، حاجة بسيطة يعني هنعملها بس هتكون زيادة للأجهزة اللي ما بتدعمش ويندوز 11 عشان النسخة تتسطب معاك وما يكونش فيها أي مشكلة. فعشان تعرف جهازك بيدعم ولا لأ هتلاقيني سايب لك رابط الأداة دي في وصف الفيديو، هتحملها وبعدين تفتحها بالشكل ده وبعدين هتيجي تفعل الاختيار ده وبعدين تضغط على انستول وبعدين هتضغط على فينيش. هتلاقي الأداة فتحت معاك بالشكل ده. هتيجي هنا تضغط على تشيك ناو وبعدين هتيجي تضغط على سي اول. زي ما انت شايف كده انا جهازي محقق كل مطالب التشغيل الا حاجة واحدة بس وهي الجيل. بيقول لك ويندوز 11 ما بينزلش غير على الجيل الثامن فيما فوق، يعني جيل 8 جيل 9 وانت طالع لفوق فويندوز 11 بينزل معاك عادي، انما جيل 7 وانت نازل لتحت فويندوز 11 المفروض ان هو غير مدعوم للاجهزه دي. بس عادي احنا بنسطبه مفيش اي مشكله وبيكون شغال بشكل سلس جدا وبيكون شغال مفيهوش اي مشكله. طبعا المطالب التانية مثلا حاجه بيقول لك ان ويندوز 11 ما ينزلش غير على الاجهزه اللي هي 4 جيجا رام فيما فوق، يعني لو انت اقل من كده فالمفروض ان انت ما تنزلش ويندوز 11 عشان هيكون يعني تقيل على الجهاز عندك شويه. بدون الدخول في تفاصيل، اي حاجه عندك هتلاقي عليها علامه اكس حمراء كده فمعناها ان جهازك ما بيدعمش ويندوز 11 عشان الحاجه دي مش موجوده في جهازك. دلوقتي بعد ما عرفت انت جهازك بيدعم ويندوز 11 ولا لا، عشان في خطوه هنعملها زياده للاجهزه اللي ما بتدعمش ويندوز 11 عشان الويندوز يتثبت معاك وما يكونش فيه اي مشكله. دلوقتي بعد ملف الايزو ما نزل معاك هتلاقيه عندك بقى بالشكل ده. هتيجي عليه وتضغط كليك يمين وبعدين تضغط على مونيت وبعدين هتيجي تضغط على اوبن. هتلاقيه فتح معاك ملفات الويندوز بالشكل ده. هتيجي هنا على ملف السيت اب ده وبعدين هتضغط عليه كليك يمين وبعدين هتيجي تعمل له سند تو وبعدين تضغط من هنا على ديسكتوب شورت كات. طيب ركز معايا بقى، الخطوه اللي جايه دي للاجهزه اللي مش بتدعم ويندوز 11 فقط، يعني لو جهازك ما بيدعمش ويندوز 11 هتعمل الخطوات اللي احنا هنعملها دلوقتي دي. لو جهازك بيدعم ويندوز 11 ما تعملهاش نهائي واستنى تكمل معايا الخطوه اللي بعد كده. فانت لو جهازك مش بيدعم هتيجي على اداه السيت اب اللي احنا عملنا لها شورت كات دي وبعدين هتضغط عليها كليك يمين وبعدين هتيجي من هنا وتضغط على بروبرتيز. ركز بقى معايا عشان ما تلخبطش. هتلاقي الاوبشن اللي هو اسمه تارجت ده متظلل معاك باللون الازرق ده، هتضغط عليه كده عشان تعرف تكتب فيه وهتيجي بالمؤشر كده على اوله خالص. بعد ما تيجي في الاول خالص عند الحرف اللي هو سواء عندك اسمه اي او سي او دي ايا كان، هتيجي تضغط من الكيبورد على شيفت مع حرف الطه عشان يعمل لك القوسين اللي هم الصغيرين دول، هتحطهم في الاول خالص وبعدين هتمشي بالمؤشر كده هتروح في اول الكلام خالص بعد كلمة EXE وهتسيب مسافة وبرضه هتحط القوسين اللي هم الصغيرين دول، هتضغط شيفت مع حرف الطه وبعدين هتسيب مسافة وبعد ما تسيب مسافة هتيجي تعمل السلاش اللي هي النايمة دي. هتيجي تتأكد ان لغة الكيبورد عندك الانجليزية مش العربية اهم حاجة وبعدين تضغط على حرف الظه من غير شيفت، هتضغط على حرف الظه بس هتلاقيها اتعملت معاك بالشكل ده. وبعدين هتكتب برودكت وبعدين هتسيب مسافة وبعدين هتكتب كلمة سيرفر
يبقى كل اللي احنا عملناه دلوقتي، جينا في الاول خالص وعملنا القوسين اللي هم الصغيرين دول، وبعدين جينا في اول الكلام بعد كلمه EXC وسيبنا مسافه وعملنا القوسين الصغيرين دول برضو، وبعدين سيبنا مسافه وعملنا الشرطه المايله اللي هي السلاش دي، وبعدين كتبنا كلمه برودكت، وبعدين رجعنا سيبنا مسافه وبعدين كتبنا كلمه سيرفر. اتاكد كويس من الحاجات دي، وبعدين هتيجي تضغط على ابلاي وبعدين اوكي. دلوقتي بقى لو انت جهازك مش مدعوم تقدر تثبت ويندوز 11 معايا، مفيش اي مشكله، بس اهم حاجه تكون عملت الخطوتين اللي فاتوا دول تمام وما اتلخبطتش في اي حاجه. دلوقتي بقى هنخش في عمليه تسطيب النسخه. هتيجي على ملف السيت اب بالشكل ده وهتضغط عليه كليك يمين وبعدين ران از ادمنستريتور. هتلاقي الويندوز سيرفر فتح معاك بالشكل ده، مفيش اي مشكله. هتيجي من هنا وتضغط على change show setup، وبعدين هتيجي من هنا وتختار not right now، وبعدين هتيجي تلغي الاوبشن ده بالشكل ده وبعدين تضغط على next. زي ما انت شايف كده احنا اتخطينا كل متطلبات التشغيل، ودلوقتي بيقول لك انت جهازك عادي ينزل عليه ويندوز 11. هتيجي تضغط على accept. دلوقتي بقى عشان مفيش اي حاجة تتحذف من على جهازك ايا كان هي ايه، سواء برامج او فيديوهات او صور او اي حاجة، فلازم تيجي تتأكد انك مفعل الاوبشن ده اللي هو keep files setting and apps، وبعدين تضغط على next. هيبدأ يحمل معاك بالشكل ده. زي ما انت شايف كده هو بيقول لي انت هتسطب انستول ويندوز 11 برو. انا بسطب ويندوز 11 برو. لو انت بتسطب النسخة الهوم هتلاقيه مكتوب لك هنا ويندوز هوم، وكمان بيقول لي كيب فايل سيتنج اند ابس. بيقول لي انت اتخطيت الفايلات، هتسيب كل حاجة عندك على الجهاز وهتسيب الاعدادات كمان، مش هتمسح اي تطبيقات. هاجي من هنا وهضغط على انستول. زي ما انت شايف كده هيحولني لواجهة الانستولينج ويندوز سيرفر. هيبدأ يحمل معاك من 0 ل 100%، وبعد ما يخلص هتلاقي الجهاز بدأ يفتح معاك. زي ما انت شايف كده النسخة اتسطبت معايا، مفيش اي مشكلة. انت مش هتلاحظ اي فرق لان مفيش اي تطبيقات اتمسحت ولا في اي ملفات، فانت هتقول عادي كأن انا ما عملتش حاجة. هتلاقي كمان ملف السيت اب موجود عندك على الشاشة زي ما هو، فهتيجي كده تمسحه مفيش اي مشكلة. دلوقتي لو جيت بصيت على الفيرجن الخاص بالويندوز اللي انا ثبته، لو دخلت على السيتنج بالشكل ده وبعدين جيت من هنا واخترت سيستم وبعدين من هنا اباوت، هتيجي هنا تلاقيني سطبت ويندوز 11 برو اللي هو فيرجن 25 اتش 2 اللي هو اخر اصدار من ويندوز 11. دلوقتي بقى الويندوز القديم لسه موجود عندي على الجهاز، لسه ما اتحذفش، لان الويندوز القديم بيتحذف بعد 8 ايام من تاريخ تثبيت النسخه اللي انا لسه مثبتها دلوقتي دي. فتابع معايا دلوقتي عشان لو النسخه تمام اشتغلت معاك تمام ما فيهاش اي مشكله تقدر تحذفه دلوقتي. هو كده كده هيتحذف بعد 8 ايام، بس انا هوريك لو عايز تحذفه دلوقتي تقدر تحذفه ازاي. بس الاول لو جيت من هنا وضغطت على ويندوز ابديت وبعدين من هنا ضغطت على تشيك فور ابديت، هينزل معايا كل التعريفات وكل التحديثات الخاصه بالنظام عشان النسخه تشتغل معايا بكل سلاسه وما يكونش فيه اي مشكله. فالافضل انك تنزل التحديثات دي عشان كل حاجه تشتغل معاك تمام. لو جيت بقى ولقيت في النسخه دي مشكله وحبيت ترجع للنسخه اللي انت كنت عليها قبل كده، فهتيجي من هنا وتضغط على ادفانسد اوبشن وبعدين من هنا هتضغط على ريكفري، وهتيجي من هنا هتلاقي اختيار جو باك مفعل معاك بالشكل ده. لو ضغطت على جو باك وجيت من هنا ضغطت على نيكست وبعدين من هنا نو ثانكس وبعدين من هنا نيكست وبعدين رجعت ضغطت على نيكست، وبعدين لو جيت من هنا ضغطت على جو باك هيرجعني للنسخة اللي انا كنت عليها قبل كده اللي هي كانت قبل دي على طول، عشان لو دي فيها مشكلة اقدر احلها. دلوقتي بقى لو النسخة اللي انت لسه مثبتها دي لقيتها تمام معاك ومفيش اي مشكلة، هتيجي من هنا على سيستم وبعدين هتيجي من هنا وتضغط على ستورج. هيبدأ يحمل معاك بالشكل ده، وبعدين هتيجي تضغط على temporary files. هتيجي من هنا اهم حاجة هتحددها اللي هي بريفيوز ويندوز انستليشن. زي ما انت شايف كده مساحتها 21 جيجا، وهتحدد كل حاجة موجودة هنا، بس الافضل انك ما تحددش ملف الداونلود عشان ما يحذفش الحاجات اللي كانت على الداونلود عندك على الجهاز. وبعدين هتيجي من هنا وتضغط على remove files وبعدين من هنا على continue. هيبدأ يحذف معاك كده الويندوز القديم اللي كان موجود عندك على الجهاز. لو جيت هنا ورجعت الويندوز ابديت هلاقي نزل معايا التحديثات الخاصة بالنسخة، بس بيطلب مني ان انا اعمل ريستارت عشان يبدأ يثبتها بشكل نهائي. فانت دلوقتي اضغط على ريستارت ناو عشان يبدأ يثبت التعريفات معاك. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. يلا سلام، اشوفكم في فيديو جديد.